السلام عليكم، كراكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير احبائي. كالعادة كل يوم نجيكم فيديو جديد. هذه المرة جيتكم فيديو على ولاية من ولايات الشرق الجزائري اللي هي ولاية جيجل، لؤلؤه الشرق الجزائري. Bon، اليوم باغي نوريكم وين غادي تروحوا في جيجل، وين تحوسوا، وش هي اهم المناطق السياحية فيها. المهم قبل ما تدخلوا تتفرجوا ديروا لي j'aime، abonner. مرحبا بكم. كما شفتوا السفينة المتواجدة في وسط مدينة جيجل. الآن رحت بكم لواحد البولفار كبير بزاف، أيضا متواجد في مدينة جيجل في ال centre-ville اللي هو كوتاما. ما كاش ما يعرفش كوتاما، وفيه شاطئ كبير، شاطئ كوتاما، فيه اوتيل، فندق كوتاما. يعني هذا البولفار ناشط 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 بالبزاف، تلقوا فيه واش تحبوا، تدو souvenirs اهاليكم، تاكلوا فيه محاجب، فيه les restaurants، pizzeria، les crèmeries. Bon، هذا البولفار يزوره عده سياح في اليوم. كما كنتم تشوفوا هنايا وماريو للاطفال، فيه les jeux، يعني روعة. هذا الشارع يستحق الزيارة، والله روعة. ونتكلم عن نفسي، ننصحكم تروحوا له مع المساء، على خاطرش في النهار غادي ما تلقوش بزاف حوانيت محلولين وما تلقوش des activités، على خاطرش الحمان، السخانه بالبزاف، l'humidité. ما تنسوش راكم جانب البحر، يعني تزوروه مساء من 7 تاع العشية اللي هي يعني تماك تكون عندكم الفرصة وين تكتشفوا هذا الشارع. وغادي تلقوا السياح هنا من جميع ولايات الوطن. يعني انا هنايا كي قعدت نشوف les matricules تاع اللواطه، تلقوا كاع من الشرق، من الغرب، من الوسط، من الجنوب. الله يبارك على جيجل، الله يبارك عليها والله يحميها ويحمي ناسها. شلالات كافريدة غنية عن التعريف، متواجدة ببلدية درقينة بولاية بجاية. يعني ما تكونوا في جيجل قريبة لكم زيارتها. فيها مناظر خلابة، الشلالات ما شاء الله عليها، قوة المياه، المياه باردة جدا، تلاقوا ناس يعوموا، surtout الرجال يعوموا تماك داك الحوض، الله يبارك عليهم. وفيها وين تتصوروا يعني مع الطاووس، مع النسر، بأزياء تقليدية منها الأزياء القبائلية. تاكم تتفرجوا في خاطركم. جزيرة العوانة غادي تلقوها في شاطئ العوانة بولاية جيجل. كيفاش تروحوا لها؟ غادي كي توصلوا الشاطئ عندكم حرية الاختيار، تبغوا تدوروا في الشاطئ تعوموا تستمتعوا بالمناظر الخلابة، sinon كاين تما تلقوا البوطيات يدوكم يحسبوا لكم لا كنتو غير قلال سومتكم، ولا كنتو مجموعة groupe يحسبوا لكم سومة ال groupe ويدوكم الجزيرة، يعني confiance. أعزائي نتمنى تشاهدتوا جميع مناظر الخلابة اللي موجودة في جيجل، نتمنى تزوروها، تعطوني رايكم في les commentaires، وما تنسوش j'aime و abonner. كانت معكم أسماء شانيل اللي كل يوم تجيكم فيديو جديد حول السياحة في الجزائر باش نعرفوا ببلادنا بولاياتها.